افعالهم نتيجة افعالنا، افعالي نتيجة افعالهم. فمن يراني تغيرت عليه وتبدلت فلينظر الى افعاله اولا وماذا فعل لي، فانا امارس رده الفعل بصمت محترف. انا قسما بالله العلي العظيم اختي ونحكي لك قصتي ما تامنينيش، تبكي هنا تغاشي في الارض تكوني تبكي معايا. انا اختي مرت خويا درتها بيا، على خاطرها لقيت روحي في الزنقة، لا عائلة لا اب لا ام، معليش. وانا على بالك انا قلبي بيض، تشوفيني كيما هكا تعيشي معايا قلبي بيض بيض بيض، نقلعها من روحي نعري روحي ونكسي الغاشي. بصح معليش اختي، حنا نتمشوا بنيتنا والحين خليناها. معليش، الحمد لله اختي، الحمد لله. احسن حاجة ممكن تعملها يا حبيبي هي انك تخلي مسافة كافيه بينك وبين الناس الكارين المعروف الخماج، خاصة ان كانوا هالناس اهلك فاميلتك، فهم خماج اس اثنين. خلي مسافة بينك وبينهم. وعندها قالت لي مرت خويا جبناها كي النعشه ولا الديناصور باغي تاكلنا، اللي ياكل راسها ان شاء الله. راه كتلتنا بالسحوره، الله اكبر، حسبينا الله ونعم الوكيل. بالعلم انه عندها 20 سنة زواج مع خويا. او انتم هذا وين فطنتوا؟ الله يجيبها لها مرت خوك تبات ما تصبح، ان شاء الله تصبح يابسة، قولوا امين. ياك انت بروحك ولا نهار حبيتني فيه عبد الكريم، ونقول لك حاجة، امك ما نرفدهاش، خواتاتك jamais حملتهم و jamais نحملهم. ونزيد نقول لك حاجة ما على بالكش بيها، نهار كي يجوا عندنا بنات اختك دوك الصغيرات الشيطانات هذوك، هاكا نقرصهم وندير لهم الصوت تاع الغولة في التليفون حتى يبولوا على رواحهم بالخوف. ça y est، ها هو وجهي الحقاني، c'est fini، طلقني عبد الكريم. المسلسلات لا، désolé. شو جابك احلام؟ على قررتي تشوفي طبيب نفساني؟ dérangé تك واقيل، ازعجتك؟ لا، هذه هضره، حنا généralement نبدو كيما هكا. صح، نبدو بسؤال، احكي لي شوية على الطفولة تاعك احلام. شدنا الطفولة دكتور، ما قدتوش نهضروا على دروك مع مراني، شكون راه دالني، شكون راه مسح بيا الارض. بصح étape par étape احلام، خص نتعرف بك قبل. oui oui oui، شو راه وين تتعرف بيا دكتور؟ بغيت دير لي مشكلة؟ صح احلام، احكي شاكي باغي. صح دكتور، غادي نهضر، بصح هضرتنا هنا تموت، قسما بالله نشكي بيك، سر المهنة. هضري يا احلام، هضري. ها alors دروك انا راني مع واحد، خرج معاه. مالك تشوفيا كيما هكا؟ خلعتك؟ غير راني دايرة واحد. دروك انا كنت كاره، اي جاني هذا في الطريق سفيان، كنت نجيب به الوقت، الشيرات كاع راهم دايرين، انا ما نديرش واحد. في الاول كانت علاقة سطحية، اي من بعد بشوي بشوي قعدنا نخرجوا نفطروا نخرجوا ما تشوفش فيا كيما هكا دكتور، نحشم. عمي ما حكيتلكش، واحد الخطرة قاعد عليا نتلاقوا نتلاقوا، غير يطبح عليا نتلاقوا نتلاقوا، هي قلت له صح، قال لي نجي نديك، شداني تلاقينا سوش خطاوي جيلالي جارنا face à face. مش كاع كي درت سلكت لها هذيك القصة. دروك دكتور عندنا مشكلة، شو ما تحكمش عليا، راني نعشق، راني هاك طحت انا، العشق رشاني دكتور. شو problème دكتور؟ العشق مش تاع بلادنا، عاد بيك حل الراس تبين له هاك نا يطلع لك. من النهار اللي بينت له بلي راني نعشق فيه راهي قص عليا الدنيا بتكب خانز. déjà بدا الموضوع دكتور، تنرفيت. باغي نسقسيك دكتور، باغي ندير formation، اش تنصحني؟ وين نولي مستقل نتكل على راجل انايا؟ ما عندكش عفة التكوين؟ لا، كرهها والله العظيم، ما في قلبي ربي قط قط ولا بنادم، كرهنا. احلام دبرستيني معاك على بالك.